هلو خالاتي، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير صحة وسلامة. جيت لكم فيديو جديد، حلاوة تفيدكم الثوابات. هنا ظفر الشكر ونظل نحرك بيه إلى اللي يصير لونه أصفر. بدأ لونه يصير أصفر، تظلين متحركين بيه وحتى ما يحترق. إذا تحبون فيديو صوتي اكتبولي بالتعليقات حتى أنزل فيديوهات بصوتي. كملوا فيديو النهاية حتى تشوفون الكواليس. لا تنسون بالتعليق الحلو إذا الفيديو عجبكم. هسه تمام، هذا اللون الليلة. وهنا نضيف الزبدة. الظل نحرك بها حتى الضب على لون هذا حتى لا تتحرق وتصير مر. وهنا خلطنا حليب والنشا وصبيناه عليه. نظل نحرك بيه حتى لا يتكتل. لا تنسونا باللايك واشتراك اللايك وتفعيل الجرس. هنا كملت الحلاوة. هنا صبيناها كلش طيبة وعاشت تيتي سواها. هذا الفيديو بيت جد ومو بيتنا. سهامكم العافية حبايبي، جربوها إن شاء الله تعجبكم. مع السلامة حبايب قلبي. حطينا شنو؟ حطينا شكر على النار ونخلطه وهسه تتسوونه بخير سلامة. شلونكم حبايبي؟ لا تنسونا باللايك والتعليق. والكيكة حلوة. جربوا الكيكة مو حلوة. انتم ليش ما تطبخونها؟ هي طيبة احسن. ليش انتم ما تحبونها؟ لازم تحبونها.
بعدين تسوون لايك إلها.